اخر 10 اهداف لمحمد صلاح ضد رافينيا. خلونا نشوف من الاجمل. طبعا اكيد لا تنسى تسوي لي follow. بس هدف الاول محمد صلاح، هدف حلو. رافينيا، لا، صلاح 1-0. اوف، ركلة جزاء صلاح حلوة. لا، اكيد رافينيا، هذا الهدف كان شقاقي. صلاح قدم ضعيفة حلوة. لا، صلاح هم صلاح، يعني اكيد صلاح صراحة. اوف، حلوة من صلاح. رافينيا بالكلاسيكو، لا، رافينيا مبين رافينيا. صلاح جميلة بصراحة. رافينيا بالكلاسيكو، صلاح بصراحة صلاح أحلى. ركلة جزاء صلاح، صلاح دائما يضرب الزاوية البعيدة. حلوة من رافينيا. هذا الهدف كان شقاقي صاروخي كان رافينيا بصراحة. okay، صلاح حلوة، تكتيك جميل، رأسية حلوة من رافينيا، أكيد رافينيا. صلاح حلوة، يعني هدف سهل. ركلة جزاء راح اختار رافينيا بصراحة. فهذا تقييم الاهداف، رافينيا ضد محمد صلاح. انتم اكتبوا لي شنو تقييمكم بالتعليقات، ولا تنسى تسوي لي follow.